السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خوتي مرحبا بكم مجددا على قناتكم قناة الربح من الانترنت في فيديو جديد ان شاء الله وبحول الله. في الفيديو تاع اليوم غادي نحكو على عملية البحث التي تقام هنا في الجزائر. كيف تقام عملية البحث؟ هل هي حقيقة عملية صعبة أم فقط هي يعني هناك بعض العراقيل، ولا المهم يعني كيف تقام عملية البحث عن يعني خاصة مرسوم الجنس في الجزائر. أولا يعني أول كي نحكيو على البحث عن مرسوم الجنس، لا بروميير ايتاب كدوا تاتخ ولا فات. أول مرحلة هي أنك تتوجه نورمالمون، يعني نحكو بنورمال يعني من المفترض، ولكن للاسف نعرفوا بلي هادشي غير ممكن. لذلك انا غادي نتحدث لكم على طريقه البحث وفقط. الواقع هذاك حاجه اخرى. نورمالمون يكون عندك ان اسوندون tu veux faire vérification si هاد l'ascendant يعني سلف il appartient au droit ولا هو انسان مجنس بالجنسية الفرنسية، et il appartient au droit يعني commun. يعني تدي وثائق الثبوتية ولا لي بابي جيستيفيكاتيف ولا ايدونتيفيكاتيف نتاع هاد لاسوندون تاعك، ديدونتيتي قديمة ولا حاجة قديمة، نقولك وثيقة تاع شهادة ميلاد قديمة ولا خرجها من البلدية، وتدي ورقة تبيت دنيا باترنال هذا الإنسان، وتروح للأرشيف البلدي يعني الأرشيف كوميونال. كل بلدية فيها يعني أرشيف بلدي، تبحث عن مشي في لوفيسي تاع ليتا سيفيل، ومشي متروحش للكيشي تاع ليتا سيفيل، إنما تروح للأرشيف كوميونال تاع البلدية. تمشي عند الإنسان المختص هذاك، قال فوالا أنا جو فيغ لا فيريفيكاسيون نتاع يعني لاسوندون تاعي اسكو هو من لي دروا كومان ولا من لي دروا لوكال. نورمالمون هنا سا باس توبان ما فيهاش علاقه، لانها سي اون اوبيراسيون ولا اون اكسيون يعني اش غادي نقول لكم توتالمون بانال، ماشي حاجه اللي فيها دي كومبليكاسيون. الانسان هذاك شي يدير يدي اوراق الثبوتيه نتاع ولا لي ايدونتيفيكاتيف تعريفيه نتاع لاسوندون تاعك، يشوف بها هكا واش يفيريفي لو ليان بيناتكم، ليان فاميليال بيناتكم باترنال ولا ماترنال، تكون جدك ولا ابوك ولا جداتك ولا امك، يعني ولا اب ولا جد ابوك ولا جد امك. هذه هي شي يدير. اول شيء اول حاله نتكلموا عليها حالة ما اذا يعني لم يكن عندك اوكين ريفيرونس، ولا بريميرمون نحكوا ريفيرونس، يكون عندك اون ريفيرونس. هذيك لا ريفيرونس قال فوالا انا عندي دوكري من هذه، بغي نشوف لاسوندون تاعي يعني واش هذا دوكري نشا ولا دوكري مدراح، ولا باغي نشوف شي يدير هذيك لا ريفيرونس، يروح الروجيست اوروبيان ولا تاع لي دروا كومان، يروح لا ريفيرونس ديريكتومون. هذيك لا ريفيرونس يكون فيها نيميرو في الروجيست، وتكون لاني و بيان سور لو نون البرينون ولا دات دو نيسونس نتاع السيد هذاك. لا فيريفيكاسيون سو فات يعني لو بلو نورمالمون دو موند. الحالة الزوجة وين ما يكون عندك يعني اوكي ريفيرونس هنا، انت تقول لي غيكون الامر اصعب. لا يا صديقي، الامر ليس بالصعب تماما. السيد هذا في حالة ما اذا لم يجد يعني عندك يعني ان ريفيرونس رقم مرجعي ولا رقم مرسوم، لا واش يدير؟ يروح للروجيست نتاع لي دروا لوكال ولا لي ريجيست نتاع لي زانديجان ولا لي ريجيست نتاع يعني الاهالي تبع القانون الاهالي. هنا في هذا الريجيست لا كلاسيفيكاسيون تاع لي نو تخضع ترتيب الاسماء يخضع للترتيب التصاعدي نتاع تواريخ الميلاد، فاهم؟
يعني تعطيه الاسم واللقب، تاريخ ومكان الازدياد إلا كيكون في هذيك البلدية بيان سير، التاريخ نتاع الميلاد، يروح تما التاريخ هذاك يشوف فيريفي تطابق الأسماء ويعني تواريخ الميلاد، يشوف هنا واش راح يتلاقى 3 حالات. هنا راح يتلاقى 3 حالات. الحالة الأولى هي يتلاقى الاسم نتاع هذاك الإنسان في الريجيست نتاع لي زانديجان، ياك تلقاه يعني دونك هذا ما كانش ما هوش إنسان مجنس، ياك. ونزيد نقول لكم باللي أي يعني إنسان يعني عنده في الريجيست انديجان يوضعوا يعني تعريفات نتاع الانسان، اسم واللقب، تاريخ ومكان الازدياد وكاع، ابن من وهذاك لو فيس دو كي ابن هذيك كنقولوا الاصل نتاعو، ودائما ما تكون هما اون مونسيون مارجينال يعني بيانات هامشيه، لي زوبسيرفاسيون المارياج ولا هذه كانوا ينكتبوا في لي ريجيست دانديجان. هنا اش غادي نستنتجو يعني من هذا المنطلق؟ نستنتجو أن البيانات الهامشية هذو يعني في حالة ما إذا لم يكونوا يعني ما كانش مونسيون تاع الناسيوناليتي، إنه في حالة ما إذا كان هذا الإنسان قد تجنس بالجنسية الفرنسية يعني هو تجنس، راح تلقاه في الريجيست تاع لي زانديجان افيك اون مونسيون مارجينال تبين بلي هذا إلى انتيغري لي رون تاع دو ريجيستر أوروبيان. إذا ما تلقيتش هاد لا مونسيون يدير بلي هذا إنسان يعني سيتان اون انديجان أصيل، فهمتوني؟ يعني هو يروح للريجيست نتاع الانديجان يفيريفي، كي يتلاقى على الأولى كي يلقى هذاك الاسم يشوف في البيانات الهامشية، إذا ما كانش اون اوبسيرفاسيون ريلاتيف لا ناتوراليزاسيون صافي دير بلي هذاك لاسوندون تاعك هو سيتان انديجان. إذا تلاقى اون مونسيون ريلاتيف لا ناتوراليزاسيون mention تاع naturalisation relative à votre ascendant، يدي هذيك لا ريفيرونس عاد يروح بها للريجستر اوروبيان ويعطيك الدوكري نتاعك. الحالة الثالثة اللي يقدر يلقاها هي ما غاديش يلقى أي يعني اسم شا جد تقول هذه القضية، جد تقول بلي الاسcendant تاعك يعني باباه جد نتاعه وهذاك جداده هما يعني اللي جنسو وهو اكتسبها بار فيلياسيون. هذا كان يعني الانسان هذا يعني ماشي هو اللي عنده الدوكري، انما لي زاسوندون نتاعه باباه ولا جده، هذا ما كان. دونك نعاودو نديرو حوصلة خفيفة، تروح ارشيف البلدي تعطيه أوراق الثبوتية ولا التعريفية تاع لاسوندون تاعك، بليس الأوراق اللي تثبت لو ليان باترنال ولا ماترنال بينك وبين هذاك لاسوندون، يفيريفي إلا كان عندك ريفيرونس نتاع الدوكري يروح ديريكتومون فيريفي في الريجستر يشوف ليكزيستونس نتاع الدوكري إلا كاين ولا. إلا ما عندكش نتا دي بوان دو ريفيرونس ريلاتيف للدوكري نتاع لاسوندون تاعك، يروح للريجستر لي زانديجان ويشوف يعني حتى الريجستر لي زانديجان كاين اسم اللقب يعني الأشياء التعريفية بهذاك الشخص، وكاين دي مونسيون مارجينال تاع القبائل ديك الأشياء منها الناتوراليزاسيون. إذا كان هذاك الإنسان ماشي مجنس اون مونسيون تاع الناتوراليزاسيون على الهامش، وإذا كان مجنس راح تلقى اون مونسيون تبين بلي هاد السيد إلى انتيغري لي رون نتاع الريجستر أوروبيان بعد ما كان انديجان. الحالة الثالثة أنك لن تجده في ريجستر لي زانديجان، جد تقول بلي هذا الإنسان اكتسب الجنسية الفرنسية عن طريق أجداده وهو كذلك اكتسبها في مصر. هذا ما كان. دونك بوتي هذه كانت يعني حوصلة حول البحث في هاد العملية اللي نحكيها لكم، تاني تندار في السونتر دارشيف، سونتر دارشيف داروها لكم وداروها لكم تما، ما غاديش ندخل في البوليتيك تاع الناس
mais هذه هي l'opération totalement doit être faite كما هكا. مي malheureusement الواقع يقول غير ذلك. يعني الناس ما نحكيوش بزاف هذا الشيء، راك عارفين شاكين في لي زارشيف تاعنا كيفاش يمشاو. سي بور سا الناس يلتجئوا الى البحث عن يعني دلائل التجنيس في لي سونتر دارشيف ايور en France ولا في ديفيرونت انستونس اللي اكزيستيو en France باش يثبتوا يعني حكايتهم بناء الجنسية الفرنسية عن طريق النسل. دونك خوتي خواتاتي جيسبر بيان كو نتوما راح تستفادوا من هذا الموضوع اللي قلته لكم اليوم يعني. وإن شاء الله الرحمن الرحيم خوتي وخواتاتي ربي يوفق الجميع في يعني ماشي غير في البحث عن دلائل التمييز، في كل أموركم الشخصية والعادية في الدنيا. ونتمنى لكم كل خير بالطبع، وإلى الملتقى إن شاء الله. N'oubliez pas d'être fidèle à moi ou de s'abonner ou Inch'Allah tellement plus encore. Salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.